لو قلت لك أطول مدة ممكن تكون نمتها قد إيه؟ آخرك كم ساعة؟ تخيل واحدة نامت 32 سنة. استيقظت كارولينا أولسون من نومها بتاريخ 3 أبريل سنة 1908 لتجد نفسها في عالم مختلف وسط عائلة مختلفة، وعندما نظرت في المرآة كانت الصدمة الأكبر. لا أحد يعرف السبب الحقيقي وراء ما حدث لكارولينا، واختلفت الأقاويل بخصوص ماهية الحادث الذي أدى إلى إصابتها بهذه الحالة. فالبعض قال بأنها كانت تعبر النهر المتجمد أثناء عودتها إلى بيتها بقرية أوكنو بالسويد، عندما سقطت فأصيب رأسها إثر ارتطامها بالجليد. وهناك من قال بأنها غرقت في النهر، لكن تم انتشالها في اللحظات الأخيرة، في حين ذهب آخرون إلى القول بأنها تعثرت في شيء ما وسقطت على وجهها فأصيب فكها، وهذا هو السبب وراء ألم أسنانها. لكن أيما كانت الحقيقة فإنه في النهاية عادت كارولينا إلى بيتها بإصابة في الرأس وألم قوي في الأسنان. اعتقد والد كارولينا وهو صياد أن السحر هو السبب، ففي عام 1889 كانت الخرافات سائدة في ذلك الوقت. كانت القرية التي عاشت بها كارولينا معزولة تماما، لذلك لم تتلقى كارولينا العناية الطبية اللازمة، ولم يكن هناك شيء يمكن فعله للتخفيف من آلامها إلا أن تذهب للنوم على أمل أن يكون الألم قد اختفى عند استيقاظها. وبالفعل نامت كارولينا، وعندما استيقظت كان الألم قد ذهب، ولكن ذهب معه العالم الذي عرفته. ماتت أمها واثنين من أشقائها، ووجدت نفسها بين أشخاص غرباء يدعون أنهم أسرتها. الصدمة الأكبر عانت منها كارولينا حينما نظرت في المرآة ووجدت أمامها امرأة أخرى لا تعرفها. فما لم تدركه كارولينا هو أنها وضعت رأسها على الوسادة في أحد أيام سنة 1876 واستيقظت في 1908، أي أنها نامت ما يقارب 32 سنة. لذلك لم ترى في المرآة كارولينا ذات 14 عام التي كانت عليها قبل أن تنام، وبدلا منها وجدت امرأة كبيرة في سن 46، أي أنها قضت فترة شبابها كلها في النوم. في البداية أحضر والد كارولينا العديد من الأطباء لفحصها بعد بضعة أيام من نومها، لكن لم يستطع أحد منهم أن يعرف ما الذي أصابها، واستعصى عليهم إيقاظها. وبعد مرور 14 عام على كارولينا وهي نائمة، وضعت في مستشفى لمدة شهر، وهناك أجريت عدة محاولات لإيقاظها، ما بين وخزها بالإبر إلى صعقها بالكهرباء، لكن كلها بأت بالفشل. أعيدت كارولينا إلى منزلها مستكملة نومها هناك. وبعد وفاة والدتها عام 1905 تم إحضار خادمة للاهتمام بها، فكانت تطعمها كأسين من الحليب كل يوم. والغريب أن كارولينا كانت تبتلع بطريقة عادية. وما هو غامض جدا بخصوص كارولينا هي تلك الأفعال التي كانت تقوم بها أثناء نومها ودون أن تستيقظ، كالصلاة والمشي أحيانا بدون سبب واضح. وفي الأيام الأولى بعد أن استيقظت كارولينا أخيرا عانت من حساسية الضوء وصعوبة في الكلام، وكانت تتذكر كل شيء حدث قبل أن تنام وكأنه حدث بالأمس. كما قالت أن حلما ما كان يراودها طوال فترة نومها، وكانت ترى فيه وجوه زرقاء مغمورة في مياه. والغريب في الأمر أن أشقائها كانوا قد ماتوا غرقا، فهل هذا هو تفسير حلمها؟ نالت كارولينا قسطا كبيرا من الشهرة لم تكن كلها في صالحها، فكثير من الناس اتهموا كارولينا وأسرتها بالكذب، وبأن كارولينا لم تكن نائمة بالفعل طوال هذه السنوات، وأنها تعاني من مرض نفسي، وأسرتها ادعت ذلك لحمايتها من الناس بعد إصابتها بالمرض ده. والسبب الذي دفع هؤلاء الناس إلى الاعتقاد بكذب أسرة كارولينا هو من وجهة نظرهم استحالة بقاء الشخص على قيد الحياة بتناول كوبين من الحليب المحلي فقط، وذلك كل يوم لمدة 32 عام. عاشت كارولينا إلى أن بلغت 89 سنة من عمرها، وتوفيت في عام 1950، وما يزال السبب مجهول وراء نومها الطويل طوال هذه المدة. إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.